الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الدنيا معرضا إلى الآخرة. أحمده سبحانه وتعالى يضاعف الحسنة ويغفر السيئة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أولاً أقول للضيوف الكرام الذين قد تشرفوا بقدومهم الميمون المبارك أهلاً وسهلاً ومرحباً بكم. وبعد ذلك إني ألقي أمامكم خطبة وجيزة التي ألقاها إمام الكعبة في حرم الكعبة، فالتمس منكم أن تصغوا إلي آذانكم. أيها الإخوة، أرأيتم نبات الأرض في تقلب أحواله ومآله، فبينما هو ناظر زاهر يسر الناظر ويشرح الخاطر، إذ به صوح ثم صار هشيما تدروح الرياح، وكأنه لم يكن بالأمس في خضرة ونضرة. إنه يا عباد الله مثل للدنيا في زهرتها ونضرتها وإقبال النفوس عليها، تتمتع بخيراتها وتتنافس بمكاسبها وتتصارع على بلوغ المطالب فيها. يصدر ذلك قول رب العزة: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ثم فتح أنظار عباده إلى أن ذلك إنما هو زهرة الحياة الدنيا ومتعها الزائلة، وأن ما عند الله من حسن المرجع والثواب العظيم هو متعة الدائمة، هو خير من نعيم الدنيا مهما تنوع، وكان للنفوس به شغف. فقال تعالى: ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. أيها الإخوة، وكم ضرب الله المثل للدنيا وما فيها من المتع المختلفة الألوان والأشكال بنبات الأرض، فقال تعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح حشيما تذروح الرياح، أي كما يكون النبات في خضرته ونضرته ويظن زارعوه وواضعوا غراسه أنهم قادرون على جذاه وحصاده، بينما هم كذلك جاءته صاعقة أو ريح شديدة فأيبست ثماره وأتلفت أوراقه. فكذلك الدنيا بينما تكون الآمال بها مفتحة والقلوب متعلقة والنفوس مشتغلة بزهوها ولهوها وفتنتها، إذ بظلها قد تقشع فذوت النظرة وضح النعيم بها والمتعة كأن لم يكن، فخلت الديار من أهلها وذهب العقار والنضار إلى الوغثة ومنيت النسوة بالتغمل وصار الولد إلى اليتيم. ولذلك قال تعالى في نهاية الآية الكريمة: كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون، أي يعتبرون بهذا المثل عن في زوال الدنيا عن أهلها مع اقترارهم بها وتعلقهم بنعيمها القصير الزائل. وإن السعيد يا عباد الله من أخذ من متعها بقدر وتزود من عمل صالح يعتد به ليوم الشدة ويوم تهبط معايير المادة، ولا ينفع المرء إلا ما تزود به من تقوى الله والعمل برضاه. ونأكتفي بهذه الكلمات.